السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. Alors bonjour à tout le monde. في هاد البروميير فيديو اللي غادي نتحدثو على لا نوسيون د الالغوريثم وشنو الحوايج اللي غادي نشوفو في البلاي ليست، يعني بالضبط شنو هما لي بارتي لي تري امبورطون اللي خصنا نشوفوهم. الوغ كيف ما كتعرفو ان الالغوريثميك هي واحد الحاجة اللي بازيك باش اننا ندوزو لواحد لونغاج دو بروغراماسيون وهي بازيك يعني بزاف في الانفورماتيك. باغ اكزومبل باش ندوزو لواحد اللونغاج سي ou bien C++ ou bien Java ou bien C Sharp, etc. Alors on a besoin de l'algorithmique. Et aussi par exemple dans le domaine réseau, c'est par exemple le routage, il y a des protocoles qui choisissent des algorithmes, par exemple le plus court chemin, etc. Donc هادشي كامل كيحتاج l'algorithmique. دونك كنعتبرو ان الالغوريثميك اللي هي واحد الحاجة اللي ضرورية في الانفورماتيك، وخصوصا الناس اللي بغاو يتعلمو البرمجة من طبيعة الحال. الوغ لي زوبجيكتيف اللي خصنا نخرجو منهم من هاد الكور بيان من هاد التوتوريال كاملة ديال الالغوريثميك، هو الاوبجيكتيف اننا نابخوندغ لي كونسيبت دو باز الالغوريثميك، يعني خصني نكون عارف لي كونسيبت ديال الالغوريثميك، شنو هما لي كونديسيون، à quoi servent les boucles, les tableaux, etc. Et aussi être capable de mettre en œuvre ces concepts pour analyser des problèmes simples et écrire des algorithmes correspondants. C'est-à-dire أننا نوليو نعرفو نديرو l'analyse يطيح قدامنا مثلا شي بروبليم الوغ نعرفو كيفاش غادي نوصلو للحل. دونك الحويجات اللي غادي نشوفو كل فيديو غادي نخصو لواحد البارتي. اول حاجه غادي نشوفو واحد لانتروداكسيون على الالغوريثميك، شنو هي الالغوريثميك، الحويجات علاش جات الالغوريثميك اكسيتيرا. ثاني حاجه اللي غادي نشوفوها هي لا نوسيون ديال لي فاريابل لافيكتاسيون. ثالث حاجه لا ليكتور اي ليكريتور دور تري امبورطون. رابع حاجه ليكسبرسيون اي لي زوبيراتور، d'accord, par exemple la multiplication, l'addition, etc. Aussi, on va voir l'instruction conditionnelle, c'est-à-dire si, sinon, etc. Les instructions itératives, c'est-à-dire les boucles. Aussi, les tableaux, les structures, les fonctions et les procédures. Et à la fin, on va voir la récursivité. اللي زوينة الصراحة وسورتو الناس ديال باغ اكزومبل ديال الماط اللي كيعجبهم الماط دونك غادي تعجبهم هاد لا ريكورسيفيتي حيت ديجا تيستعملوها او نيفو ديال لي سويت نيميريك اكسيتيرا. دونك شكرا على المتابعة ديال هاد لا فيديو، ما تنساوش تابوناو وتضغطوا على زر لايك، ولا كاين شي كومونتير ولا شي حاجة بغيتو تاني نزيدوها في هاد البلان الوغ خليوها ليا في الكومونتير. Merci beaucoup.